شاء الله الف مبروك، كلياتكم تستاهلوا تكونوا بالمكان اللي انتم هلا وصلتوا له. ثاني شيء الحمد لله رب العالمين، أنا بهاي المسابقة ما خسرت، وإنما ربحت كتير من محبة الناس، وربحت كتير من الأشخاص اللي وقفوا معي وساندوني وشاركوا لايفاتي وفتحوا لايفات ودعموني. بدي أتشكر الناس اللي بتحبني، بدي أتشكر ال fans، بدي أتشكر المصممين. أنا ماني زعلان، بالعكس ربحت محبة الناس، وبعرف جمهوري واقف بظهري، وبعرف إنه في ناس بتحبني ومعي ودائما جنبي إن كان ربحت ولا خسرت. أول شيء بدي أحكي للناس اللي بتفكر إنه الحياة خلص بس فرصة وبس. خسرت مرة، ارجع واجتهد على نفسك أكتر، ارجع واشتغل على نفسك أكتر، وجاهد واستمر، لا توقف. إن إذا خسرت بهاي المسابقة مو معناتها نهاية الحياة، أو إذا ما ترشحت مو معناتها نهاية الحياة. راح اجتهد على نفسي أكتر، راح أحاول أعطي أكتر ما كنت أعطي قبل، راح أستمر. مثل ما قلت لكم، محبتكم عندي هي أفضل من أي ترشيح أو أفضل من أي جائزة. والحمد لله على كل شيء. وهي رسالة لل fans تبعي، كثير بحبكم، وللجمهور اللي صوت لي واللي فتح لايفات وضل هيك عم يحاول حتى يشوفني. شكرا كثير لكم حبايب قلبي.